خبرنا سر مع حدا بيعرفه عنك. الله لا يعطيك العافية. هيدي اختك نانسي، مش نحن الحشورين. هي سر ما مخبره لحدا. نسي الهوا، نسي الكاميرات، طلع فيه وخبره. ما حدا سمع. عندي 5 دقايق تنهي الهوا. بعمل هيك كثير، ما حدا بينتبه علي، بس انه بضلني شادة حالي مكرز. هيدي بضلك مشنج؟ عندي ايه. ليه؟ ما بعرف، بضلني من هيك عندي اياها خصلة باصبع. عندك خوف ولا عندك؟ ما بعرف، بس يعني بتلاقيني بتكون قاعد منتبه علي، اذا قاعد عم بسمع شيء او عم بحضر شيء بكون هيك مشنج اصابعي.